اجي اجي اخويتي، جبت لك واحد الوصفة للعشاء ساهله ماهله. خوي الزوه محكوكه، قريعه خضراء محكوكه، بطيطه يا خويتي محكوكه، وجوج بيضات نزيدوا عليهم مليحة وابزار وشوية ديال الزعتر وشوية ديال الزويته، ونخلطوا يا اختي ونجخلطوا داك الشيء مزيان. نجيب واحد الطاوه يكون فيها الورق ديال الفران، وندير فيها هذاك الخليط اللي خلطناه وندخلوه يا اختي خويتي للفريرين يطيب لينا مزيان. غير في واحد المقيله يا خويتي اش غادي ندير فيها؟ نديرو فيها زويته بلديه مع واحد الفص ديال الثوم محكوك وكفيته، نديرو عليهم مليحة وشوية ديال البزار و la sauce ديال الطوماط، ونحركو هادشي مزيان. ومن بعد ما كطيب لينا هذيك الخضرة كندير هاد الكفيته هادي وكنضيف عليها فريميجه يا خويتي، وكنلويها مزيان، ونزيدو يا خويتي شوية ديال الفريميج كيتعلك لينا، ونعاودو نردوه للفران مرة اخرى. هذه هي الوصفة ديالنا، كتجي واعرة ولذيذه وزوينه وصحية للاطفال وكل شيء، صراحة زوينة وفيها الخضرة فيها اللحم، وجبة كاملة ولذيذه بزاف وفي نفس الوقت ساهله في التحضير. شوفوا يا اختي التعليكه، شوفوا ليا التعليكه، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك على الحداقه يا اختي ما شاء الله.